سيتم إطلاق بعض الصواريخ الإيرانية باتجاه الأراضي المحتلة إسرائيل. هذا أول صاروخ إيراني. والله انك صادق. ابو حمزه ولع سكاره من الصاروخ. سكارته من الصاروخ. عشان يقولوا اذا قلت اني ولعت من صاروخ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. إيران تضرب تل أبيب بأكثر من 400 صاروخ قاتلهم الله. أقول الحرب قامت ما بها اليوم رادع والناس تشهد، صارت المستحيلة. شوف الصور والبث وذيك المقاطع، 400 صاروخ ما هي بقليلة. يا ويل تل أبيب، موت ومواجع، يا ما فرحنا جتكم اليوم نيلة. وين القنابل بين صاروخ وصاقع؟ كم هم ضحايا القصف؟ وش هي الحصيلة؟ قلنا نشوف أخبارهم لو نطالع. 3 ضحايا 2، يا ذي الفشيلة. واحد قضى شايب له الموت صارع، جنسه فلسطيني وما له دليله. وثاني الضحايا ملتهي بالشوارع مقعد ولا هو لاقيا من يشيله. يا لعن ابو ايران، كذب ومطامع، تمثيل يا كثر الدجل والرذيله. دين الروافض كفر للشر جامع، دين التقيه وما لهم في الطويله. اعدى النبي القادات وكل المراجع، سب الصحابه دين فضل وجميله. ايران واسرائيل نفس المطامع، خبث ودناوه حيل شر وبيله. يلا تهلكهم تصب الفواجع، وكل ما لهم من زين تمحي تزيله. عجل بنصرك جود حقق مطامع من ينصرون الدين واهل الفضيله. عجل بنصرك جود حقق مطامع من ينصرون الدين واهل الفضيله.